ها مبسوطه يا ورد اليمن؟ نحمدو يا ام درويش. زينة ام درويش احسن من خالتي. انت امنا كلنا. موي شقك نصين. اتكلم يا زين يا هباب اليمن. خلاص ما تزعليش، اضحك معاكي. عيله صغيره معاك انا. لا كبير. اقول لك متوسطه. لا صغيره ولا كبيره. صح يا فايقه. وانا السبب. انت السبب كيف؟ انا اللي قلت الهمام يخش عندك عشان خاطر ربنا بس. ليه امال؟ هو ما كانش عاوز يخش عندي؟ يقدر. صح يا بنت الواطي واطي. انت مش كنت يا بنت هتبكي جوا زي العنزه اللي يقطعوا ديلها؟ انا؟ ده بس كنت زعلانه على حماي وخدتني العبره. حموك الفرن. قوم يا بنت. قومي ربنا يصلح حالك. قومي راسي وجعاني. قلت لك قومي مش ناقصاكي. هديني قمت. بس كنت عاوزه اقول لك على كلمه. اللي هيروح عند حد يبقى عاوزه وعاوز يروح له، وما كانش همام مستني حد يقول له خش عند ورد اليمن. امال يا بنتي اللي يقول الواطي يستحمله العالي. معلش متشكرين. وانا بدل ما افور دمي افتح قرنك احسن عشان ارتاح. كده انا اتفشيت وناري هتبرد لما دمك كله يتصفى.